اكبر كذبه ضحك علينا بيها، ضحك على عيالنا بيها، بتسببت ان عيالنا بتعمل مصايب في سن معين، هي كلمه المراهقه. العيل يعمل مصايب قد كده ويعمل حاجات غلط كتير ونقول له اصل معلش مراهق، سن مراهقه، هنعمل ايه؟ مع ان سن المراهقه مش كده خالص. سن المراهقه يعني البلوغ، يعني اكتمال العقل، يعني الشخص يكون مسؤول اكتر، لان ربنا هنا بيبتدي يحاسبه على تركه للفروض لانه بقى عاقل. عشان بس الناس المثقفه بزياده اللي هتطلع تقول لا وده علميا بيقول كذا، وعلميا الطفل مش عارف ايه، وفي سن المراهقه هو بيعمل حاجات ايه، كل الكلام ده غلط. الحاجات دي اتصدرت لنا بس عشان نبرر لعيالنا الحاجات الغلط والتصرفات الغلط اللي بيعملوها ونسامحهم عليها تحت سن المراهقه. لكن لو عايز تعرف في ناس عملت ايه في سن المراهقه، تعال اقول لك. اسامه بن زيد كان بيقود جيش، كان فيه كبار الصحابه زي ابو بكر وعمر، وكان عمره 18 سنه. وكان سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام كان يحبه حبا عظيما، لذلك الصحابه كانوا بيلقبوه الحب ابن الحب. محمد الفاتح عمره ما كانش عدى ال 14 سنه وحكم البلاد لمده 30 سنه، وكان الاوروبيون بيسموه السيد العظيم. لسه شايفين ان ولادكم من حقهم يعملوا اخطاء كتير تحت اسم سن المراهقه؟ مستني رايكم في الفيديو، وما تنسوش تعملوا شير وسلام عليكم.